السلام، شو سميتك؟ سميتي مريم من مراكش. OK، هضرينا اليوم على ال outfit ديالك. Alors, les cuissardes ديالي من Zara. Alors, la chemise اللي درتها comme une jupe اللي خديتها من DeFacto. Alors, le foulard خديته من AliExpress et لبستو بحال شي top. عجبك photo. Voilà, et le sac اللي خديته gift من واحد l'événement ديال داكشي التقليدي et le collier ديال ماما عجبني وانا ناخذ لها. عندك شي boucles d'oreilles؟ Non، عندي غير الخواتم، voilà، نقرا. شكون هو ال fashion model اللي كتبعيه في انستغرام بزاف؟ انت. انا؟ واش كيعجبك تلبسي الالوان بزاف؟ Oui، اللون اللي ما كنحملش هو الكحل. ما كتلبسيش الكحل؟ اه، لون كئيب بزاف. هذا شنو هو؟ هذا ازرق. كئيبه من رجلي. رجلين كئيب.